هلا والله بالشباب بنات وياكم. اوه ها مقدمه مالتي هاي. بس بقناتي راح ينزل الفيديو هذا. ولا بقناتك حبيبي، مقدمه مالتي. اي ما يخالف، بس بقناتي يعني هسه انت حاليا انت بممتلكاتي قاعد تحكي. المهم هذا الجزء الثاني من تحدي الضحك. صورنا الجزء الاول انا وياه بقناه ابو صوف، والجزء الثاني هنا بقناتي. التحدي كالاتي، اللي ما شافه، تحدي الضحك، اللي يضحك يحط راسه هنا. ما امسحها، بقيها. يلا نبقى شيء. خل احط لك علامة انا هنا. يا خليت انا يا هندي يا يعني بقول لك، يعني بقول لك. يا مالك ولي. يلا okay، خلينا نشوف الفيديوهات و let's go. شباب هذا جديد على اليوتيوب ما يعرف يحكي. لا مو جديد، بس انا اسوي هيك حتى اسوي نفسي ما اعرف، بس انا كل شيء اعرف. اوقف اوقف قبل ما تبلش، قل لهم هيك بصوت ناعم، لا تنسون like والاشتراك وفعل الجرس. لا تنسون like والاشتراك. هاي شوية برومانسية حتى تتقشمرون. يا شباب، متابعيني وصلوا 30,000 like. لا جيد. وايد 30. لا وصلوا 30,000 like حتى يستمر باليوتيوب، خلوه يستمر خطير. اذا وصل والله بده 15 يستمر باليوتيوب. باي okay، راح اسوي تحدي. يا. اذا الفيديو هذا وصل 31، لا 30,000 like و999 زاد مصاريف الشحن، اجيب لك هديه، وهديه ما متوقعها نهائيا، ابدا ما متوقعها. يلا خلينا نبلش. عليكم السلام، شلونك؟ جنة. ما ما ضحكت انا. ضحكت والله، ضحكت والله. والقرآن ضحكت. لا يلا اخر مرة، اخر مرة. سماح العدانة ما عندي سماح. لا ما عندك. هاي شنو هاي؟ يلا اسمع شيء. شوف ما اخذ عليها. اسمع شيء هذا. زينة. شنو اسمك؟ جنة. عاشت الأسلام والحلوة. وعليكم السلام. ضحكت ضحكت ضحكت. هاك حبيبي، هاك حبيبي، هاك حبيبي. شو اسمه قاعد يقول؟ بس راسك الثاني. بس مو انا هطق. لا والله ما يلا انت واحدة. انت غليت راسك لو شارك جنان ايش عليك؟ بطل. هيموني. وين؟ هم انت قاعد تضحك، هم انت قاعد تضحك. والله يضحك. لا شوف، انا حلال الحرام، انا هذا الفيديو شايفه. لا، انا لا. اضحك عليه فراح اغيره. okay؟ لا كمله كمله، عادي عادي نكمل. مو تضحك. راح. يا. الأسامي من كان نشودة حابات نشيد. أنا حافظة شو اسمه شعر. ساكت يا وطن والحرقة تاكل بيك. الله. لو خايف بعد والسكتة من خوفك. الله. من حرب 2,000 years later. انا ما شايف دق الجرس وفارغ الصوت. يا عراق ترجع شي اكيد بحالك، يضحك نهارك يا وطن ويليلك، جرحك جرحنا وانت ابو. هاي شنو الكلمة؟ شنو الكلمة هذه؟ هاك حبيبي هاك. ذكرت ما هو ضرغام اسماعيل. لا ضرغام لا، ما هو. عراقي. الرجل الابيض. غيم الابيض في اليوم الاسود. انت انا من البداية باك على هاي هم زين ان شاء الله مقاوم. لك بابا انا محضر لك فيديوهات، كمل. لا كمل، راح تضحك انت، ضحكت بس راح اغلس. لا والله، لا والله ما قلت لك انا يعني انا عندي تجربه ويا انا حقيقي كلمة بيض الله وجهك. صامد، انا صامد صامد صامد. كلام الله، كلام الله، شوف عيوني تدمع. ها ارتاح هنا احسن ما ارتاح بالبيت. كلام الله، البيت جهال وجيبوا وطبوا. انا ده اللي كنت عايزه. لك ما هذا انا. يلا. مو بس خشمك، حاجة كمينة. والله اختنقت والله، بس منها صار واقع بشارع السون بلطي. بس واحد طب خشمي صدق تحكي. طاب ولا طخ، وقعت صينية وما ادري شنو هاي. شنو هاي التمضغط بالبيت؟ لا، احنا هناك براحتكم. لكن هذا والله لا. هاي شو اسمه تراك. خل اخذ صفر. شوف تربه شنو؟ عشان هاي بالله. بس والله حيصير قناة احس. بس هسه حصل من ما ارفض. تقصد مخلوق ما قبل التاريخ؟ لا وجود لمثل هذا المخلوق هنا. وهل هذه آثار أقدام أختك؟ ما فهمت مو؟ لا افتهمتها، مو هاي يعني. خل اعيد لك اياها، قال له هاي اقدام وهاي. إيه، قال هاي. قال له شنو هاي مال ذولا قديمين. قال له شنو رجلان اختك؟ اي والله افتهمتها. ضحك. لا ما ولك حشاش. بس. وراح اموت. هاي قال. عيد عيد، اذا ما ضحكت هذا شو حبيبي اسمه؟ ما علي، انا من زين استحملت نفسي. لا ضحكت فوق. فكت فكت. فكت، شنو انت عليك واحدة وعلي واحده، فكت. انا دكتور نفسي وجابوني لهاي الحالات بالمستشفى. يا ستة حبيبي، شنو شبيك انت؟ دكتور، بي حالة نسيان. العفو، شنو شبيك؟ بي حالة نسيان. حالة نسيان؟ اي دكتور. صار ايش قد بيك هاي الحالة؟ يا حالة؟ يا ستة، انت حبيبي ايش بيك؟ تعرف توماس شيلبي؟ هو انا. الله اكبر. الحمد لله والشكر والله. يمان الجوته ما حد يصدق بيه. الحمد لله والشكر. ويحكي ببعضي ترى خراي، جيبه جيبه. انا دكتور نفسي وجابوني لهاي صار عشوائيات صار. انا الواحد ضحكني بس مستحمل. اقول لك شفت الجوكر؟ نفسه انا مين جوكر؟ خل اسوي انا ترى الجوكر اللي يحكي اتى الخراي. لا، راح اطشرك. يلا. اللهم صل على محمد. ده ننقط، ده ننقط بياض. شلال شلال. 키움의 눈물을 흘렸다면 이번엔 정말 기쁨의 눈물, 감격의 눈물인 것 같습니다. 이 순간을 상당히 많이 기다려왔고 저희 선수들 분명히 할 수 있다라고 생각을 했었는데 생각한 것보다 더 너무 잘해줬고 오히려 주장인 제가 더 부족한 모습을 보여줬는데 선수들이 커버해주는 모습을 보면서 정말 너무 고마웠고 네, 너무 자랑스럽습니다. 손흥민 اما انت قاعد تضحك اما انت فاشل بتحديات الضحك، صبح منا ولا زحمه. اما انت فاشل بتحديات الضحك، الرجل ابيض. اندرتيكر بس بمشرجي. انت فاشل ما تضحك والله. قلت لك انه الشيء ده بيصير ان شاء الله قريب. ايش قاعد تسوي يا مازن؟ ايش بك طيحته؟ ايش المشكلة؟ عندي 2 مليون في التقام. جايب الاعلانات مال اليوتيوب. شوف شلونه ملبلب. واقف. إيه، لو قال هذا الوجه. حسيت بعد سويت بينا. شنو ماكو. لا والله طمس هذا. روحك انت بس خشمك راد الكلاس. يلا. لا والله هو ما حضر ينقص. ابوي بالله اشترينا بيتزا، ابوي بالله اشترينا بيتزا. يا عمي انتم ممكن تكرهوا البيتزا دحين، لا احنا صرنا نحبها. انا ماني عارف ليه فجأة صرتوا تحبوها كذا، عشان المشهور اللي يحبوه سوى اعلان البيتزا. شوف البيتزا كيف تتمط يا حبيبي، شوف. ابوي بالله شوف كيف تمط. يا عمي 12 سنة مطة زي كذا ما حد كان يبغى ياكل مني. طب ابوي بالله اشترينا بيتزا. لا لا لا، مو اعلان تشوفوه تروحوا تشتروا، لازم يكون عندك شخصية. لا لا ابوي بالله، بعدين انا ما حشتري، انا ما حشتري. جيب لي واحد بيتزا بالجبن كبيرة. شوف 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 يا حبيبي الجبنة. سمعت انت المشهور ذاك اللي يا اخي والله انا عيالي يتاثروا فيك، ابغاك تتكلم بس عن بر الوالدين، الصلاة في المسجد. ابشر ابشر يا عمي، ان شاء الله ان شاء الله الله. يسعدك، كمل كمل اعلانك. حبيبي يا عم، الله كم يسعدك. تاخذ انت على الاعلان؟ البيتزا يا اخوان. هذه هي المارجريت. ما شاء الله، على وين؟ روحي المسجد. طيب لسه ما أدري. ايوه يلا. كيف تغير ذول؟ هذا قصة عليك العباس تبقي. It was all yellow. Your skin, oh yeah, your skin and bones. ايش تسوي؟ ايش؟ انعكاس الشاشه. الله، بس خاف عليك. لا، هو انا وياك هم. Rata. Ata. Ta. طبعا من يتغير صوت عراقي اخرب ضحك والله. اوقف، بس انت ما ضحكت انا يعني. لا، ما ضحكت. لا والله ضحكت. والله انت ضحكت بالبدايه، انا ادري بيش راح انت يطلع. ضحكت لو لا؟ لا، ضحكت وراك ولا ما ضحكت؟ بس بقى انا حشوف النقص وين. ما تقول لا تحط نقص ولا لا، لا لا، لا، لا. لا فراغات، لا، هيك طمس وجهك كله، هيك سوي، هيك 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 سوي. عمي والله جازفت هسه. ها خلاص احط لك. لا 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 لا. يلا هذا. شنو هذا؟ تعال هاي. تعال. طبعا انت عندك شيئين دي يحموك، شعرك ال curly. غشمي. ولا وهاي همين قاعد تحميك. بس بعد وجهي شلون صار؟ خوف والله. اليوم لقينا الارض محروثه بالقوه بالقوه ومحروثه بالليل، كحرتوا بالليل. السلام عليكم. خلاص فوق راسك. لا لا، خطر والبحرين صفح منا ماكو غير. هذه مرتي انا طمس راسك راح التحشيش هذا. يلا تنام يلا تنام. وبس يا شباب، هذا كان كل الفيديو. بس هذا أنا أكثر منك. حالي. انا اكثر منك ترى، والله ما وجهي بس عيون مبينه. المهم مثل ما اتفقنا، اذا وصل هذا الفيديو 30,000 like. حماس حماس سوي، يلا واحد اثنين ثلاثة. انا اجيب لكم هذا الفيديو 30,000 like. لا لا، مو القاكم مقطع جديد بقناته ان شاء الله. مع السلامه. هاك هذا القلب انت علمتني اياه هسه. شنو هذا؟ هيجي بس ايه شاء. bye bye. bye bye.